افرش قلبك. ايه. افرش قلبك وعمر دلال الطيب. افرش قلبك وعمر دلال الطيب، باكر قابلينك عندنا قعدة وياك. الله. افرش قلبك وعمر دلال الطيب، باكر قابلينك عندنا قعدة وياك، هم نشوف قبرك يسوى لجله تعوف. الله. قلب امك اللي بعدك داس جد مجفاك. هم نشوف قبرك يسوى لجله تعوف، قلب امك اللي بعدك داس جد مجفاك. وهم نصب عتب مو بس دمعنا يسيل، وبعينك نقول لك شوف جرحك هاك كبير، وعالبينا وما رضينا نعيل لك خاطر، وجرحك خاطر على خطاك. وكذبنا الخبر، كذبنا الخبر بس كذبتنا الناس. الله. كذبنا الخبر بس كذبتنا الناس، الحسرة تهز كتفنا ودمع ما زتاك. الله. على واهز ضحكتك خلص ماي العين، مو على البال كانت ترحل وننعاك. ويا ابو حضن المضيف الما انسد لك باب، زنودك تنخى حضنك على اللي يتعداك. وصيتك على القبر بيبان تنحط كون، شنو ببالك الموت تريد هم تنخاك. الله. يا ابو حضن المضيف الما انسد لك باب، زنودك تنخى حضنك على اللي يتعداك. وصيتك على القبر بيبان تنحط كون، شني ببالك الموتة تريد هم تنخاك. ولو هي السوالف ما تهد لسان، لهبنا ونسينا الهدف من ملقاك. هاك اقرا ولو يترس عيونك ليل، رسالة من شخص من متت مات وياك. يمه الغسلك نص الرسالة يقول ما عثرت شفوفه بوين حق رباك. الله. ما احس. هاك اقرا ولو يترس عيونك ليل، رسالة من شخص من متت مات وياك. يمه الغسلك نص الرسالة يقول ما عثرت جفوفه بوين حق رباك. ما حس ما رجف دفانك شبالي، انت ودنيتك بوصلة جفن لفاك. شاب جنازتك ثقلت الناس تحير، المثقلة الجنازة دموع بمقفاك. ويا ابو طول شاب جنازتك ثقلت الناس تحير، المثقلة الجنازة دموع بمقفاك. ويا ابو طول الحلو طولك بشوف يعين. الله. يا ابو طول الحلو طولك بشوف يعين، لواني وكسر شوف وعايف اللاواك. يجي بالحلو يمر الموت مر يغاب، وحنظل ما يشبك من ضقت فرقاك. هجرك مختلف روتينه ما مطروق، موتك خذك منه وردني يم صباك. البشر شايل قلب يقطع لذيذ الشوق، وحديدك كنت جربه ومن ما جافاك. كاروكك عدوت الفرقة وانت صغير، يرد بيك من دفعك ما يظل هناك. انا تمنيت. الله. البشر شايل قلب يقطع لذيذ الشوق، وحديدك كنت جربه ومن ما جافاك. كاروكك عدوت الفرقة وانت صغير، يرد بيك من دفعك ما يظل هناك. انا تمنيت ربعك كلهم يموتون، اسمهم من يمرن وياي ومطرواك. ويا ما ترضى انا تمنيت ربعك كلهم يموتون، اسمهم من يمرن وياي ومطرواك. ويا ما ترضى بيه يعيل حتى النوم، دقض عطرك قضاني يمر عكس ممشاك. العقل ما بي شعر شيء بالراس شلون اما خليه ويا قلبك حيرة تتعناك. وانا الحيرة استغلت واهس المكسور، مو بال الاجدام تحير بيش القاك. اللي يجي يزور القبور يجيب ونه وحيل، وانا من اتعنى قبرك قمت اجيب اخطاك. الله.